بغيتي un solitaire en diamant وما بغيتيش تفوتي 25000 درهم؟ اليوم جبت لك جوج من احسن les modèles واللي ما غاديش تفوتي فيهم هاد le budget هذا. Le modèle الاول فيه une centrale اللي فيها 0.40 carats وشادينها 4 griffes، يعني انها مشدودة مزيان وما عمرك تخافي منها انها تطيح. و l'anneau اللي كاين في هذا le solitaire bombé، يعني انه كيعطي واحد الشكل زوين لل modèle. و bien sûr ممكن تزيدي معاه une demi-alliance واللي غيعطي واحد الشكل زوين بزاف. Bien sûr هذا le modèle كيجي مع le certificat GIA ديالو وكيبقى غير ب 22000 درهم و500. Le modèle الثاني حتى هو فيه une centrale ديال 04، ولكن la monture هي اللي مختلفه. La monture ديال هذا le modèle الثاني كتجي شوية طالعه و l'anneau ديالو ما كيكونش bombé بحال الاول، ولكن هذا plat. من ناحية صح l'anneau massif، يعني انه صحيح بزاف، و la centrale شادينها 4 griffes، يعني انها مشدودة مزيان. و bien sûr la brillance ديال حجره وحده راكم عارفينها، كتجي très brillante. وهذا le modèle كيبقى حتى هو غير ب.